عليكم شباب، شو اخباركم؟ وياكم يوسف العراقي. شباب، اليوم راح من يقول هذا، اكو فيديو يقول ماينكرافت حرام. خلونا نشوف صدق لو لا، وانتم كتبوا لي بالتعليقات صدق لو حرام لو لا. هسه راح طبعا عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم نواف. اليوم نواف. تقريب عنوان ماينكرافت حرام. ماينكرافت حرام اللي فيها النذر. نذر كل يلعبون ماينكرافت، أنا أول كنت ألعب، بس أنصحكم لا تلعبون فيها. عاد شوفوا السبب هذا إيه، وش اسمه، ماينكرافت حرام إيه. فيها أول شيء لحم الخنزير، النذر. يقول لحم الخنزير هي لعبة. شلون نذر تشوفون فيها براكين وش اسمه ذي المربع الاحمر نذراك، ايه تشوفونه، هذا يعني نار ربي. حاطينها ماينكرافت، نسوي ماينكرافت كافر. صدق؟ يعني انصحكم لا تلعبونها. بعد انا شلون العب اذا انت كل ما لعبتها سيئات سيئات، ومع السلامة. لحظة، like. نريد no like. dislike. احنا نريد like طبعا شباب، هو يريد like، لايكاته ما اقدر شنو ما تبين 56,000 like، dislike، العفو. روحوا اكتبوا ماينكرافت حرام وستطلع لكم، وهذا من راد علي با شباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم وليد ومستر. وقو. سمعت لكم مقطع. وهذا من 285 dislike و 212 dislike. على ماينكرافت، بس ندخل على النقطة. طبعا بما أن خلصت الاختبارات ذي فما انقطع اليوتيوب بإذن الله. طبعا قبل ما نبدأ شو أسوي لك؟ المقطع، هذا هو سنابي طالع شو أسوي لك بالشاشة، أنا؟ وهذا هو انستغرامي طالع لكم بالشاشة بعد. أنزل أمثل هناك انستغرام كذي، أنزل مقاطع. طبعا بداية المقطع يضحكني بشكل غير طبيعي. المهم بداية المقطع، المقطع هو عن ماينكرافت، طقطق على ماينكرافت مثل ما قلت لكم. المهم جاء واحد وطقطق على ماينكرافت ويقول ان ماينكرافت حرام، مو طقطق. المهم ان المقطع يضحك، ماني ما يضحك ترى هو، بس من يقول هاي مال بلوكات النذر ترى شباب ما يضحك صدق. معاكم يعني، بس بجيب تحت الشاشة كذا. اسمع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم هذا نواف. نفس المقطع، راح اقطع وارجع. بس يا شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع هذا اللي حبيت اقول لكم. هذا نواف ترى كذاب، لا ماينكرافت حرام لا هاي لعب، بس طبق game over على المرجان. اليوتيوبرية شلون يجيبوا مشاهدات غير من ورا ماينكرافت؟ هي هاي يعني، حتى مصطفى game over اشتهر من ورا لعبة ماينكرافت. و بس يعني راح اخليكم من رابط المقطع كامل، من راح اخلي، وصدق ليش اخليكم اياه؟ صدق انتوا عم تشوفوه واضح، انا راح اخليكم اياه بالوصف. وبس هنا وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى تضغطون على زر ال like والاشتراك، ومع السلامة.